السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ فتحي. في هاد لا فيديو اللي إن شاء الله غنتطرقوا لو شابيتر 4 اللي داخلة في إطار لا دوزيام بارتي لا جي ار اش من المادة ديال l'économie et organisation administrative des entreprises, deuxième bac sciences économiques et sciences de gestion comptable. Alors dans cette vidéo, on va voir et on va traiter le chapitre qui concerne la formation واللي هي قلنا غاب التكوين. Alors شنو هو التكوين؟ هنا عطيتكم دو ديفينيسيون وانتم اختاروا اللي غادي يكون مناسبة للفهم ديالكم. Alors la formation est un investissement immatériel dont l'objectif est d'accroître la qualification et l'adaptation du personnel. Alors شنو هو التكوين؟ شنو هي la formation؟ La formation هي واحد الاستثمار immatériel، وهو واحد الاستثمار اللي غير ملموس اللي ما نقدروش اننا نتوشيوه. شنو هو الاستثمار اون جينيرال؟ الاستثمار هو اي حاجه كنحط فيها الفلوس من اجل يعني انني نرجع الفلوس ديالي زائد بيان سور الارباح اللي غنربحها من هاد لوبيراسيون، من هاد العمليه. Alors, l'investissement immatériel n'est pas touchable, dont l'objectif est d'accroître la qualification et l'adaptation du personnel. شنو هو الهدف من هاد لا فورماسيون؟ هو ان لونتربريز كتزيد في النسبه ديال التاهيل ديال الموارد البشريه ديالها والتاقلم ديالهم مع المحيط ديال العمل ومع العمل اللي كيقوموا به بيان سور. هذه pour la première définition. Pour la deuxième définition, c'est l'ensemble des activités qui visent à apporter les connaissances et les compétences nécessaires pour qu'un individu s'adapte mieux à son travail. يعني la formation هي مجموعة ديال الأنشطة اللي كتهدف لأن لونتربريز تزيد في المعارف والمهارات الأساسية لي بيرسونيل ديالها باش يكونوا بيان سور مكيفين مع الوسط ديال العمل اللي كيقوموا به. Alors en général شنو هما لي زوبجيكتيف ديال لا فورماسيون؟ Alors هاد لي زوبجيكتيف كينقسموا لجوج، pour l'entreprise ou pour le collaborateur، يعني بالنسبة لي بيرسونيل. بالنسبة للونتربريز s'adapter aux nouvelles méthodes du travail، يعني كتخلي راسها انها تكون بيان سور يعني متأقلمة مع الطرق الجديدة ديال العمل، بحال كدير لراسها واحد الميزاجور. كيف ما كتعرفوا الوسط اللي كتكون فيه لونتربريز يعني لونفيرونمون ديال لونتربريز كيكون محيط بمجموعه ديال لي زونفيرونمون بحال لونفيرونمون ايكونوميك سوسيال تكنولوجيك. الوغ هاد العوامل كامل، العوامل الاقتصاديه والاجتماعيه والتقنيه كتفرض على لونتربريز انها تكون بيان سور اجور مع كاع لي تكنيك اللي كيكونوا جداد وطرق جديده ديال العمل. améliorer et renforcer sa compétitivité. Alors بفضل لا فورماسيون لونتربريز كتقدر انها تحسن وتقوي التنافسيه ديالها في لو مارشي. protéger et améliorer sa productivité. alors هنا لونتربريز كتحمي وكتحسن من نسبه الانتاجيه ديالها حيث كيكون عندها بيان سور دي بيرسونيل او دي ressources humaines qualifiées. garantir les perspectives de carrière. alors هنا كتضمن الافاق ديال لونتربريز بيان سور بفضل لي بيرسونيل ديالها اللي غيكونوا مؤهلين. anticiper l'évolution des fonctions. alors هنا بعض لي فونكسيون ديال لونتربريز بعض الوظائف مع الوقت كيوقع فيهم دي شونجمون و ليفوليسيون يعني التطور. alors بفضل هاد لا فورماسيون لونتربريز كتقدر انها دير واحد العمليه ديال الاستباق ديال هاد ليفوليسيون اللي تقدر انها توقع في لو فيتور. préparation de la relève. يعني بفضل لا فورماسيون لونتربريز كتقدر انها توجد واحد الجيل اللي غيكون بيان سور يعني اجور مع كاع التطلعات ديال لو مارشي. الوغ هادشي كامل سو سون دي زوبجيكتيف بور لونتربريز. بالنسبه لي بيرسونيل بور لو كولابوراتور maîtriser et connaître les nouvelles techniques. يعني بفضل لا فورماسيون كيقدر انه يتقن ويعرف الطرق الجديده والتقنيات الجديده ديال الخدمه. améliorer et développer leurs compétences كيقدر انه يحسن وينمي المهارات ديالو في الخدمه. acquérir des expertises professionnelles كيقدر انه يزيد المكتسبات ديالو بيان سور خبرات جديده في العمل اللي كيقوم به. amélioration au niveau de son salaire بيان سور ملي غيتكون وغيولي مؤهل بيان سور حتى الصالير ديالو خصو يتزاد.
source de motivation، يعني غيحس براسو واحد الانسان جديد حيت ولا كيعرف بزاف ديال الامور وبالتالي غيتحفز اكثر فاكثر. s'adapter à son poste، بيان سور هنا بفضل هاد لا فورماسيون غيكون مكيف مع البوست بيان سور والخدمه اللي كيقوم بها. être promu، بفضل هاد لا فورماسيون غيقدر انه يترقى في لونتربريز اكسيتيرا. بيان سور تقدروا تلقاو دوطخ اوبجيكتيف، هادشي ديما كنقولها لكم، يعني كنعطيكم لو ماكسيموم بوسيبل، ولكن en même temps تقدروا تلقاو bien sûr d'autres objectifs. Maintenant on va voir les modalités de la formation، يعني الاشكال ديال التكوين اللي يقدر ياخذهم اي واحد في الباركور ديالو طيله حياته. كاين جوج ديال لي فورماسيون اللي يقدر انه ياخذ. كاين فورماسيون initiale، c'est l'ensemble des connaissances acquises avant l'entrée à la vie professionnelle، يعني هما مجموعه ديال المعارف اللي كيتلقاهم قبل ما يدخل للحياه المهنيه. مادام كنقول قبل ما يدخل للحياه المهنيه، يعني كنهضر على التكوين اللي كياخدو اي واحد فينا، يعني في المدرسه الابتدائي، الاعدادي، الثانوي، الجامعه اكسيتيرا. الوغ هاد المعارف اللي كناخدوهم طيله المسار الدراسي كتسمى فورماسيون انيسيال. وكاين فورماسيون كونتينيو، سي توت فورماسيون que le personnel reçu pendant la vie professionnelle، la vie active. الوغ هنا كنهضر على التكوين اللي كياخدو لو بيرسونيل ملي كيدخل للحياه المهنيه. يعني مثلا انت دخلتي لواحد لونتربريز، دوزتي واحد المده، هذيك لونتربريز وفرت لك واحد التكوين، هذا كيتسمى فورماسيون كونتينيو، التكوين المستمر. Maintenant, on va voir les différents modes de la réalisation de la formation continue. Alors, هاد la formation continue اللي كتوفرها لك l'entreprise soit كتكون en interne ou là en externe. Alors, شنو هي la formation interne? La formation interne consiste à réaliser la formation par l'entreprise elle-même، يعني بفضل الأطر ديال التكوين اللي كيكونوا عند l'entreprise. Alors l'entreprise هي بنفسها اللي كتوفر لك هاد l'opération ديال la formation. Pour la formation externe, c'est le recours aux organismes externes, c'est-à-dire l'externalisation de la formation. Alors هنا l'entreprise كتلجأ وكتكلف يعني des entreprises اللي كيكونوا spécialisées في la prestation ديال la formation، وهما اللي كيديروا هاد la formation هادي. Maintenant, on va traiter le plan de formation. Alors, le plan de formation, شنو هو؟ Le plan de formation est un document qui présente les actions de formation prévues par l'entreprise pendant une période donnée. Alors, le plan de formation هو واحد الوثيقة اللي كتمثل مجموعة ديال لي زاكسيون، يعني مجموعة ديال الأعمال اللي خص لونتربريز تقوم بها من الناحية ديال لا فورماسيون في واحد المدة معينة. وهذا لو بلان دو فورماسيون كيحتوي على لي دومين اللي غيتوشيو لا فورماسيون شي لونتربريز، يعني الميادين او المجالات اللي لونتربريز باغا تكون لي بيرسونيل ديالها فيهم. لوبجيكتيف ديال لا فورماسيون، شنو هما الاهداف المنتظره من طرف لونتربريز من هذه العمليه اللي غتقوم بها. لو بودجي، يعني الميزانيه اللي غتخصصها لونتربريز باش تقوم بهاد لا فورماسيون. لا ديوري دو فورماسيون، يعني المده اللي غدوز لونتربريز في التكوين ديال لي بيرسونيل ديالها. لي بينيفيسيير، المستفيدين اللي غيستافدوا من هاد لا فورماسيون اللي غتقدم لونتربريز، حيت بارفوا لونتربريز ما كتعطيش لا فورماسيون لكاع لي بيرسونيل ديال لونتربريز، ولكن كيكون عندها فقط بوزوان في واحد الدومين. لو كونتوني كذلك حتى هو كيكون في لي زيليمون ديال لو بلان دو فورماسيون، يعني شنو هو المحتوى اللي غنقدمو لي بيرسونيل ديالنا في العمليه ديال التكوين. Bien sûr, تقدروا تلقاو d'autres éléments du plan de formation au cours d'examen national، ولكن هادو هما les principaux éléments du plan de formation. Alors كان معكم الأستاذ فتحي، نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا من هذا الدرس. À la vidéo prochaine إن شاء الله اللي غنتعرفوا على le chapitre 5 la gestion des carrières.